لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله الهادي بالفضل ابن آدم. لقد بلغ الرجال آمل ونالوا ملكا عظيما لا يزال. طال صبر أفضل الخدمة الجلال وتركه لخدمته اللذات الدنيا والأسفل. صام قومه عن شهواتي وأقاموا الصلاة الخلقات فانقضى رمضان بالصالح وجاء الشوال. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. إخواني اعلموا ما علمتم في رمضان في الشوال يكون من خائفين على أعماله من رد الطرد عن القبول كما روي عن أبي هريرة رضي عنه قال دخلت على عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم العيد أخذ عورة بعد على نفسه وهو يبكي فمثل أمير المؤمنين أتبكي الناس في فرح فقال لا يا خير الفارغ ما فرحوا ثم جعل يبكي ويقول إن كان من المقبولين فليفرحوا وإن كان من المطرودين فليبكوا فإني لا أدري من المقبولين أنا أمين مطرود. يغنموا إخواني كل ليلة تشفى وكل يوم يسعى ينتقد من أعمالكم وأنتم غافلون بالطيب الخلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.